السلام عليكم. السلام عليكم أصدقائي، أتمنى أن تكونوا بخير وفي حالة جيدة. في هذا الفيديو سنعرض لكم مشاهد لمخلوقات غريبة وعجيبة وجدها الناس في البحر، ونتمنى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم. وإن كنتم تحبون هذا النوع من الفيديوهات فلا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. تغطي المحيطات أزيد من ثلثي مساحة الكرة الأرضية، وفي هذه المساحة الشاسعة جدا تعيش أعداد لا تحصى من المخلوقات، كما توجد أماكن في المحيطات لم يتم استكشافها بالكامل بعد، خصوصا الأماكن العميقة جدا والمظلمة من المحيط والتي تمتلئ بالمخلوقات الغريبة. وفي هذا الفيديو سنقدم لكم مشاهد لمخلوقات غريبة صورتها الكاميرا ولم يجدوا لها تفسير. رقم 1. هذا المخلوق تم تصويره بواسطة غواصات خاصة في مكان عميق جدا من البحر يصعب على البشر الوصول إليها. في المحيطات توجد بعض الأماكن عميقة جدا لدرجة أنه لا يمكن للبشر الوصول إليها بسبب بعد المسافة وزيادة ضغط المياه بشكل كبير، مما يشكل خطورة على حياتهم. وحسب العلماء فهذه الأماكن العميقة جدا والمظلمة تعيش فيها العديد من المخلوقات التي لم يكتشفها البشر بعد، لذلك يتم إرسال آلات يتحكم فيها عن بعد لاستكشاف هذه الأماكن. وقد صورت إحداها مخلوقا عملاقا وغريبا لم يتم التعرف على نوعها، وحسب ما يقول المصدر فإن هذا المخلوق يتعدى طوله 50 مترا، وهو يعيش في مكان عميق ومظلم جدا. ويضيفون بأنه من بين المخلوقات التي تعود لعهد الديناصورات، وأعدادها قليلة جدا، وقد نجا من الانقراض بأعجوبة. رقم 2. قبالة إحدى السواحل بالولايات المتحدة الأمريكية سنة 2012 وجد العديد من الناس مخلوقات غريبة ميتة ومرمية في جانب البحر، وقد أصاب هذا الحدث السكان بالرعب الشديد لدرجة أنهم امتنعوا عن السباحة في ذلك المكان لعدة أسابيع خوفا من هذه المخلوقات. فكما تشاهدون في هذا التسجيل فقد تم تصوير مخلوق غريب الشكل ومرعب ميت فوق رمال الشاطئ، وفي وقت لاحق تم أخذ هذا المخلوق لإحدى المختبرات لكنهم لم يتعرفوا على نوعها، وقد قيل بأنه نوع نادر من المخلوقات التي تعيش في البحار العميقة جدا التي يصعب على البشر الوصول إليها واستكشافها، لكن يبقى سبب خروجها لسواحل الولايات المتحدة الأمريكية غامضا. رقم 3. بصراحة هذا الفيديو يبدو مثيرا للشك وليس حقيقيا، لكن عندما وجدت بأنه منتشر بشكل كبير وتكلمت عنه العديد من القنوات التلفزية الموثوقة أردت أن أشاركه معكم. في المملكة المتحدة، وبينما كان شاب يمشي في جانب الساحل في يوم كانت فيه الرياح قوية والبحر هائج بشكل كبير، فجأة ظهر له على مسافة بعيدة أمامه مجسم يشبه شكله الهيكل العظمي للبشر، فقرر الاقتراب منه لاستكشاف الأمر، لكنه عندما وصل إليه أصيب بالدهشة مما رآه، وقد أثار هذا الفيديو جدلا كبيرا. فكما تشاهدون في هذا التسجيل فقد وجد هيكلا عظميا لمخلوق غريب كان نصفه العلوي مثل البشر ونصفه الآخر ليس فيه رجلين بل زعانف كبيرة مثل حورية البحر. ورغم أن التسجيل يبدو حقيقيا لحد كبير، إلا أن أغلب من شاهده يرى بأن هذا ليس سوى هيكل تم صناعته ووضعه هناك، ولا وجود لمخلوق من هذا النوع. فما رأيكم؟ رقم 4. هذا الفيديو تم تصويره في ولاية فلوريدا، وقد أثار هذا المخلوق الرعب في سكان المنطقة خصوصا الصيادين.
في ولاية فلوريدا سنة 2005 توصلت الشرطة بالعديد من الشكاوى قدمها أصحاب القوارب والصيادين، ويقولون بأن مخلوقا عملاقا وغريبا كان يقترب منهم ويلاحقهم ويحاول مهاجمتهم. وفي نفس تلك الفترة صور العديد من الناس في مرات عديدة مخلوقا عملاقا يسبح في المياه، وقد كان شكله غريبا جدا ولا يشبه أي مخلوق بحري، ولم يتم التعرف على نوعه. وهذه بعض من أشهر هذه التسجيلات التي أثارت جدلا كبيرا، وأتمنى أن تشاركونا رأيكم في تعليق. رقم 5. في روسيا تم تصوير مخلوق غريب ومخيف في مكان عميق جدا من المحيط. هذا الفيديو يعود لسنة 1998، وقد تم تصويره بواسطة إحدى الغواصات الروسية في مكان عميق جدا من البحر، ويظهر فيه مخلوق عملاق شكله غريب جدا. وحسب المصدر فعند تقريب الصورة أصيبوا بالصدمة عندما لاحظوا بأن رأسه يشبه في شكله رأس البشر، وقد تعدى طوله 30 مترا، مما جعل العديدين يعتقدون بأن هذا هو المخلوق الأسطوري الذي يسمى بشيطان أو جني البحر، والذي ألفت حوله العديد من القصص المرعبة. فما رأيكم؟ هذا المخلوق تم تصويره من قبل رجل في هاواي ويدعي بأنه حقيقي، وستجدون رابط الفيديو بالكامل في الوصف. في سواحل جزيرة هاواي، وبينما كان رجل يتجول في جانب الشاطئ لاحظ وجود شيء غريب فوق الرمال، وعندما اقترب منها أصيب بالدهشة مما وجده هناك. وقد نشر هذا الفيديو في قناته على اليوتيوب تحت عنوان أصغر هيكل عظمي حقيقي في العالم. ويظهر في الفيديو هيكل عظمي يشبه شكله البشر، وقد كان صغيرا جدا حيث لا يتعدى طوله 8 سنتيمترات. ويقال بأن هذا المخلوق الغريب جاء من داخل المحيط، وقد قذفته الأمواج إلى الخارج. رغم أن هذا الفيديو تعرض للكثير من السخرية، إلا أن بعض المشاهدين يرون بأنه حقيقي وليس مفبرك. وستجدون الرابط في الوصف إن أردتم مشاهدة الفيديو كله والتأكد. إذا كانت هذه بعض المشاهد لمخلوقات غريبة صورتها الكاميرا ويدعي أصحابها بأنها حقيقية. أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد نال إعجابكم ونكون عند حسن ظنكم. إن كان لديكم أي أفكار واقتراحات حول المحتوى الذي تحبون مشاهدته في هذه القناة، فلا تترددوا في كتابته في التعليقات لنحاول تقديمها في الحلقات القادمة. دمتم في أمان الله وشكرا لكم. أعرف أنكم تحبون الطريقة القديمة التي كنا نقدم بها الفيديوهات الغامضة والمرعبة، لكنني غيرتها لأن اليوتيوب قرر تعطيل تحقيق الدخل في القناة وقد يتم إغلاقها، والسبب هو استعمالنا لمقاطع فيديوهات لم نصورها وليست ملكا لنا، وهذا يعتبر مخالفا. ويقولون بأنه لا يجب علينا عرض مشاهد دون الظهور والتعليق عليها أو التعليق الصوتي فقط. لذلك قررنا تغيير طريقة العمل لكي يتم قبول قناتنا عند مراجعتها، وبعد ذلك سنحاول تقديم المحتوى الذي تحبونه وبطريقة آمنة أكثر وتحترم قوانين اليوتيوب. أود أن أشير إلى أن كل الصور والمشاهد والأخبار التي تظهر في فيديوهاتنا تم أخذها من مصادر ومواقع موثوقة، والتي ستجدونها دائما في وصف الفيديو إن أردتم البحث أكثر والتأكد. رغم ذلك تبقى إمكانية أن هذه الفيديوهات غير حقيقية واردة. أتمنى أن تشاركونا رأيكم في تعليق.